ديما الشيخ سليمان الجزيرة بزاف بزاف، ويحيى الشاب رشيد خويا، حبابنا الزينين tout le monde ديما عدونا واه عدونا واه. علي هذه قال لي الصوميل من عند عمي زيتي، قال لي عمي زايدي، قال لي يحيى ناس باري وناس الغربة بزاف بزاف. قال لي يحيى كاع المعارض اللي حاضرين معنا ليلة الليلة، ويحيى عدو لاخويا العريس بزاف بزاف، و la famille عمراني en général، ناس عموشه وناس بن علاقة. هلي عينيك وحواجبك سود، هويا هي القمر فيه مرايا، هويا هي وانتي يا قلبك الملح يرحيها، يا ويحيى عدو لاخويا ولا فامي عمرانية. قول ابويا قول، هيا على l'ambiance هيا. مدرج كي تجيبوه انا ندبر راسي. كاع حبابنا وكاع la jeunesse. الي هيا الزرقويه شي هذا الرقاد هذا. قال لي ماما واش تعزينا هذه يا بويا، هذه عاودت 60 واحدة اخرى من عند الزرقو. تحية للجنة وللجنة وللجنة، ناس عموشة. يحيى احمد نحولا، قال لي في الغيبية بزاف بزاف. قال لي يحيى هشام حتى للصباح. قال لك ورانا توحشناك يا احمد. قال لي والسهرة للصباح. ايوا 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 بابا بابا واش تحسينا؟ ايوا ايوا اي الهوا ودرارة، الهوا ودرارة، وينك يا زينة شعلت نيرانة. الهوا ودرارة، الهوا ودرارة، والناس يا النسيانة شعلت نيرانة. ليه هذه يا ابويا، هذه انطرو. قال لي هذه عاودت الصومين واحدة أخرى. قال لي كاينين الناس هما، قال لي كاينين الناس احلام العسل بالقرجومه، قال لي كاينين الناس رقد الجبانه ولا هما. قال لي يحيى عدوله العريس بالبركة عليها. قال لي يحيى ناس عموشه. قال لي يحيى الشاب والشاب تاع الصحة. قال لي يا اسماعيل، قال لي مول الرونجه. قال لي يا ودي راك مدير كراعك وراه اسماعيل، هذا ما شفناهش اخويا، هذاك هو normalement كاينه la réponse من عند اسماعيل. قال لي يحيى ال patron ال patron، قال لي يحيى la famille العقاب والعقوبة ليك يا خويا سيفان. قال لي يحيى ناس عمو شور général، تحية l'orchestre الزينة الشيخ سليمان والشاب رشيده والشاب مفيدة. الي ما ننساش روحي بتخطط اقلبها واهلا فيها حبيبه. وين يدور ويحيى الشاب من الكبارة. الهوى والليلة، الهوى والليلة، قولوا لكم يا نادر التاويلة. الهوى والليلة، الهوى والليلة، قولوا رشيد اخويا يدير التاويلة. الهوى ودلالة، الهوى ودلالة، والناس يا الناس يا ناش على النيران. عليه ايوه انيس الصغير وي. ايوه الهوى والروحة، الهوى والروحة، قولوا الوالد اخويا قلبي مجروحة. الهوى والروحة، الهوى والروحة، قولوا سليمان اخويا قلبي مجروحة. الهوى ودلالة، الهوى ودلالة، وينك يا عدولا شعلة النيران. عليه وعدولا. ايوه هذه يا ابويا، هذه عودة نص 101 غراسي كوت ميلا. يحيى ناس عموشة، قال لي يحيى العريس عدولا بزاف بزاف. ويحيى قال لي ناس حماية المدنية، قال لي حسام حبسي، قال لي غنوة خرف الله. يحيى la famille ابراهيمية، قال لي وشارك الإليسا امين خويا. يحيى اسحاق عرف الله، قال لي منيرة بوحدرة، قال لي يحيى شركة بوحدرة، قال لي وناس عمو شور général. وهي كوكا بنت الحاج هي تمشي على الجمار، وهي خويا ولد الناس ين عليه ما نصبر، وهي خويا الليل ين عليك ما نصبر، وهي رجلي هي العود نور عليك ما تصبر. وهي ليلة نوارة، هي ليلة نوارة، هي ليلة نوارة، وهي الموت خسارة. وش هذا؟ وهلا فيها. هذه يا ابويا، هذه عودة صوميل اندرو. قال لي هذه عودة صوميل واحدة أخرى، قال لي من عند الشاب، قال لي يحيى ناس العاصمة، ناس ألجي وناس غرداية. قال لي يحيى خويا اسماعيل، قال لي يحيى الصافي الصافي، قال لي ومبروك عليه السبيطار تاع عموشة، قال لي بالبركة عليه. قال لي الصوميل الشيخ سليمان قصيدة demandée، قال لي صحيبي وما تفكرنيش يا صحيبي. قال لي يحيى العريس العريس، قال لي يحيى ناس عموشة en général. قال لي يحيى كاع صحابنا وكاع حبابنا وكاع la famille ديالو en général. العريس خويا هذه عودة ابويا.